انتخابات مع العصابات. واش رايك في الانتخابات الرئاسية المقبلة؟ ما كاينش انتخابات مع العصابات. الشعب الجزائري لن يسمح بانتخابات مزوره. الشعب هذه المرة الشعب ما يقبلش برئيس باراشيتي من الفوق، دولة مدنية ماشي عسكرية. يسقط حكم العسكر. السلام عليكم. شكرا جزيلا. ايوا عمي شكور باش تمشي الفوطه كي يسدون واش الفوط ولاش؟ اي غير ماشي الدولة. امد ماشي الدولة. الدولة انواويكي ديما زيغون، انواويكي ديما زيغون. انا رجل ولا نشنو؟ قرب بها. قال لكم راهم زادوكم شوية في المنحة، واش رايك؟ قليله ولا قليله قليله. باغي يشروكم شوية. بلاد تاع بترول لما 5 مليون. النظام نقولها باللي. نعم واش تقول؟ ورقة التوت سقطت عنك أيها النظام الفاسد. ورقة التوت سقطت. ارحل. ارحل. رحيل. هذا هو الحل الأخير. أنا مواطن كيفك الشعب. أنا شكراً. مواطن جزائري، والمنحة هذه ما يخرجش ال majeur ويقولها، تخرج وزيرة منتخبة في حكومة منتخبة، حكومة شرعية. شكرا. تمثل الإرادة الشعبية، ماشي قائد الأركان يخرج ويقول لي زدناكم في المنحة، يا للعار. بارك الله فيك، شكرا.